داني معاه، قال لي يلا معايا نتلاقى واحد في الاحباس. داني طال العنبر، هز موطور خوه وهو مشى، هزني فوق الموطور وداني حتى سميتو. عيط على صحابو في التليفون، قال لهم جيب معاك الشراب والحشيش وداك الشيء. السلام عليكم. المهم الخوت، ما كنتش غندوي على هذا الموضوع هذا، ولكن شفت القناة نبارطاجيها، كان التفاعل طايح نتاع بصح، وخاص هاد القضية توصل باش كل واحد ياخد الجزاء نتاعو. دابا ما غنطلب منك لا abonner، ما غنطلب like. الحاجة الوحيدة اللي باغي هي تبارطاجا هاد القصة هادي، max partage. وماشي ضروري من الفيديو نتاعي، دخلوا بحثوا غير على القصة تاع هاد البنية هادي وبارطاجيو الفيديو الأصلي. الهدف من هادشي هو البنت تاخد الحق نتاعها. المهم نبداو من مور ال intro. دابا خونا جا عندها وقال ليها فين غادا، واش ما تصاحبيش معايا؟ هي قالت لي لا خويا ما كنتصاحبش. قال لها غتصاحبي معايا. البنت صغيرة تقريبا 13 عام، ما نوضش باقي ما كاينش، دارت ليه خطأ. لا لا خويا ما كنتصاحبش. هو يقول لي غير تصاحبي معايا. انا درت ليه خاطرو. واش هو اللي داك؟ هو اللي داني فوق الموتور، وصلني حتى الاحباس، عنداش هو كان غادي عند جداه، عنداش خوه كاين عند جداه. خلاك تما عند دوك الدراري لا، خلاني حدا دار جداه. قال لي شوفي تسنيني هنا في هاد الدريبه هادي تنجيب الموتور. تسنيتو حتى جاب الموتور وداني حتى لتما. دور لصحابو في التليفون كاملين، قال لهم جيو راه جبت معايا واحد الدريه صاحبتي. جا شحال عمرو هذا؟ كبير شويه؟ كبير شويه هي، وعنده 24 عام في عمرو. صديقي المشاهد، كيف ما قلت لك، البنت غير 13 عام، نوضج ما كاينش، لانه باين واحد 24 عام غياكل ليها الدماغ ديالها. ولا جينا نشوفو فهادشي اللي دار، فتا هو ما النضج ما كاينش والانسانيه ما عندوش باش دي بنت قد بنتك 13 لواحد. وانا ماشي كنحاول نباع البنت ولا شي plan، لا، حيت هي غلطات. فاش تشوف واحد ما هواش وغيعيط على صحابو، يعني وانتي عارفاهم واحد واحد، ونقولو كاع كان ناوي معاك الحلال مثلا، كيف ما غيكون قال ليها باش هي تيقو لهاد الدرجة. وكون كانت بعقلها كتفكر كيف ما قلت لكم، une fois تشوفو كيطوني لصحابو وهي كما كتقول كتعرفهم واحد واحد، فخاصها تكسل تجري وما تشوفش موراها. هادشي غريب الصراحة. المهم نخليكم مع الفيديو. قال لي شوفي راه غنعيط لصحابي، هما كل واحد كبر مني انا. صافي، منين سميتو، منين جابهم قال لي دور على واحد اخر، هو business كبير معاهم. هو كيبيع الحشيش؟ هو اللي كيبيع الحشيش نيت. قال لي شوفي، راه غادي نجيبو الحشيش، غنجيبو هداك الشيء اللي كيعجبك. قلت له انا اصلا انا ما كنكميش، ما كندير حتى حاجه. ومنين اصلا فين كنا في la piscine، قال لي اختي واش تعومي معايا هكا؟ قلت ليه لا خويا ما كنعومش انا مع الدراري. وجا بقى تابعني حتى قلت على ولد خالت عمتي، حتى قلت ليه راه وصى بابا السيد، قال ليه ما تخليهاش تخرج تنجي انا مع 6. صافي. دابا بنتي، دابا هما منين واش عطاوك داك الشيء في الماء نيت القرقوبه؟ عطاوك في الماء؟ حطوه ليا في الماء، صافي شربته. انا قلت ليه مال هاد الماء بيض؟ قال لي هو هذا النيت هذا اللي دار. قال لك هذيك هي فاني دات الراس ما كملتهاش انا. قال لك كمليها انتيا. وولد نوفيساني حتى هو كان تيبيع الحشيش، كان تيبيع، تيخرجني انا نبيع ليه، كيخرجني انا نبيع ليه الفانيد، كنبيع ليه الحشيش، كنبيع ليه الغبره، كنبيع ليه الكارو، شحال من حاجه. وهادشي ولا عافاكم اخوتي عاونوني، انا راه حياتي راه هكا مشات هكا. والوالد مسكين ما خدامش، الوالده خدامه مسكينه. المجتمع المدني عافاكم، في مراكش كاينه اكثر من 25000 جمعيه يمكن ما سمعت انا في مراكش. عافاكم الا كان شي جمعيه ما تدخل في هذه الحاله، الله يجزيكم بخير. ما بقاوش حتى دير شي واحد، لا صافي صافي بنتك صافي، ماشي حتى يدير شي واحد ال buzz ولا هذا تبقاو كتقلبوا عليه. الله يجزيكم بخير. شوف ولكن الانسان ما يدخل، راه عايشين في واحد، شنو نقول لك، تا توريهم السي رشيد عافاك كراج ديال 4 mètres carrés عايشه فيه عائله ديال 7 الناس. زعما هادشي حشومه، والله العظيم الله حشومه وعار على مدينه مراكش. كيف ما سمعتي صديقي المشاهد، وعارف بلي 100% غادي تتغاب، تا انا عارف. حتى انا مستغرب واحد الدرجة اللي هادشي كنشوفو في شكل وما بقى ما يعجب الصراحة. 13 لواحد اصاحبي، 13 لواحد، تا واحد ما فيهش ويضه رحمه يشوف بلي البنت صغيرة ما يخليش بنادم يقيسها. اودي ما غنكملش، غنحبس هنا. المهم صديقي المشاهد، كما قلت لك في الاول الفيديو max ال partage، خاص هاد القضية نوصلوها لرأي عام. واحد ال plan نسيتو، القصير حتى لو مشات بالرضا ديالها، يعني مشات بخاطر ديالها، القانون غادي يعاقبك، غتاخد واحد 5 سنين. غتقول لهم لا مشات معايا هي، انا ما قلتلهاش بزاف. لا، الا كانت القاصر حتى لو انها مشات بالخاطر ديالها غادي تعاقب. 1 بي او كان هنا، تهلاو.